مرحبا بتلامذة مستوى تانية بكالوريا. افتتاما من بعض النماذج الامتحان الوطني كنحاولوا ندرجوا بعض النماذج اللي تقريبا هي منهجية الامتحان الوطني. النوع ديال التمارين تقريبا كنصح بها مستوى تانية بكالوريا علوم فيزياء، علوم حياة والأرض، وكذلك علوم اقتصادية. لقاش النمطية باش كنتمشاو في الامتحانات بالنسبة العلوم اكسبيريمونتال و ايكونومي تقريبا نفس المناهجية، يعني نفس الدراسة، نفس المراحل. من خلال هاد المراحل اللي كنا نهضروا عليها في هاد التمرين هذا، مثلا عندنا التمرين في جزئين: الجزء الاول بارتي ا والجزء الثاني. بالنسبة للجزء الاول الهدف منه هو السؤال الاخير، هو تحديد اشارة جي دي اكس. مثلا الدالة الاولى اللي عندي هي دالة جي دي اكس، يعني خصني ندرس دالة جي دي اكس ونحدد الاشارة ديالها. علاش؟ لقاش كيجي السؤال في الجزء الثاني هو انني كنربط اشارة اف بريم باشارة جي دي اكس. يعني انطلاقا من اشارة جي دي اكس يمكن نستنتج اشارة اف بريم. يعني كما قلت بأن المرحلة الأولى في الجزء الأول هو أنك غير توصل للسؤال الأخير، يعني كدوز من اشتقاق جدول التغيرات، وكتكون عندي واحد النقطة مثلا هنا ألفا، يعني دي في إي غالبا، باش نجبد الإشارة ديال جي دي إكس. إذا نبداو بالجزء الأول بارتي أ. عندي لا فونكسيون جي دي إكس est définie par 1 plus x plus ln de x sur l'intervalle 0 plus l'infini. دي هو مجال تعريف الدالة. Première question: déterminer g', يعني la dérivée ديال الدالة. إذن g' du x، on a g' du x هي la dérivée ديال l'expression 1 plus x plus ln de x. تو بريم إن إلا عندنا بليس ولا موان بين لي فونكسيون ممكن نفرق. بريم هي ان بريم زائد إكس بريم زائد إلين دو إكس تو بريم. لا ديريفي ديال أي عدد زيرو بلا ما نكتبو، لا ديريفي ديال إكس هو واحد، لا ديريفي ديال إلين دو إكس هي واحد على إكس. بالنسبة للاشتقاق كنصحكم انكم توحدوا المقام، تحاولوا ديروا بسط واحد مقام واحد. اذا هو اكس زائد واحد على اكس. اذا هذه هي لا ديريفي جي بريم دو اكس. كيجي الكيستيون سويفونت، دوزيام كيستيون، هو انني نحاول ندرس الاشاره ديال جي بريم باش نحدد طابلو دو فارياسيون. اذا اشاره جي بريم كتعطيني لي فارياسيون ديال جي دي اكس. هنا نهضر نقول يا ودي انا خدام سور لانترفال زيرو بلس انفيني. الا كان زيرو بلس لانفيني يعني ان اي عدد في زيرو بلس لانفيني ديما موجب، يعني المقام اذا كيلكو سوا اكس ابارتيان زيرو بلس لانفيني، اكس اللي في المقام موجب قطعا، يعني سور لانترفال. اذا جي بريم، الاشاره ديال جي بريم غادي نربطها بالاشاره ديال البسط، لقاش هو دابا اللي بقى محكم ليا في الاشاره ديال جي دي اكس. ولكن سور لانترفال زيرو بلس لانفيني قلنا اكس موجب زدي واحد اي توجور بوزيتيف، وكذلك ان كيلكو سوا اكس ابارتيان زيرو بلس لانفيني البسط هو اكس بلس ان حتى هو موجب قطعا. اذا كيلكو سوا اكس appartient à 0 plus l'infini، عندي l'expression x plus 1 sur x موجب
قطعا، يعني ان هاد ليكسبرسيون هو ليكسبرسيون ديال جي بريم. اذا مهما يكون اكس كينتمي من 0 بلس لانفيني، عندي جي بريم دي اكس اي بوزيتيف. يعني الا كانت مشتقة موجبة كنقولو بان لا فونكسيون اي كرواسونت. اذا نلخص في جدول التغيرات، طابلو دو فارياسيون، ندير طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون جي دو اكس. اذا عندي الفاريابل هو اكس، لا فونكسيون جي بريم دو اكس، انا جي دو اكس. عندي الانترفال هو 0 بلس لانفيني، لا فونكسيون جي بريم ما يمكنش نعوض بصفر المقام، يعني اصلا هي ديفيني سور 0 اوفيرت بلس لانفيني يعني انديفيني في 0. عندنا السين ديال جي بريم اي بوزيتيف، يعني بوزيتيف. قلنا الا كانت بوزيتيف لا فونكسيون كتكون كرواسونت، يعني هنا الدالة تزايدية. كما قلنا الجزء الاول كيهمني اشارة جي دي اكس، يعني هنا مازال ما حددت الاشارة ديال جي دي اكس. انا طلب مني انه بين انه il existe alpha sur l'intervalle 0 1 demi، يعني انه كاين واحد الفا جي دو الفا كتساوي ليا صفر، يعني ديك النقطة هي اللي كتفصل ليا الاشارة المجال فاش كتغير الاشارة ديال جي دي اكس. qu'il existe unique alpha sur l'intervalle 0 1 demi tel que g de alpha égale à 0. كما قلنا انه اذا طرح هذا النوع ديال الاسئله انه يوجد على الاقل il existe unique ولا il existe، يعني راه كتهضر على تي في تيوريم دو فالور انترميديير اللي عندها 3 ديال الشروط: الاتصال والرتابه وجود طرفي المجال خص يكون سالب. عندي جي قلنا بأن تزايدية قطعا على المجال 0 بلس لانفيني، وهذا المجال أصلا ضمن داك المجال، يعني أن جي اي كونتيني اي كروسونت سور الانترفال اللي كيهمني هنا اللي هو سور 0 ان دومي. يعني دابا ذكرت جوج شروط اللي مهمين، بقى لي الشرط الثالث هو نبين مونطرون كو جي ديال ان دومي فوا. واش ممكن انني ندير الصورة ديال صفر؟ هنا امبوسيبل، حقاش المجال التعريف ديال الدالة هو 0 بلس لانفيني. كما كتلاحظوا هنا راه 0 ما كينتميش، يعني انني كنهضر على لا ليميت عند 0 بلس على اليمين ادغوات دو 0 دو جي دو اكس خص يكون نيجاتيف. ندرس لا ليميت، كالكيلون لا ليميت في 0 بلس on x tend vers 0 plus ديال جي دو x هي لا ليميت ديال ليكسبرسيون x tend vers 0 plus ديال x plus 1 plus ln دو x. إلا عوضنا بصفر هاد x tend vers 0 بقى لكم 1 لا ليميت ديال ln 0 plus هي موال لانفيني، يعني كما كتلاحظوا بان لا ليميت ديال جي دو اكس اي نيجاتيف، يعني عدد سالب طون فيغ لي نومبر نيجاتيف موال لانفيني. دابا بقات لينا نحسبوا لي جي ديال ان دومي. اون جي ديال ان دومي هي ليكسبرسيون ان دومي بلس 1 بلس الين ديال ان دومي. لا يعطيكم واحد ليكسبرسيون كي بوزيتيف كالكول. دونك الا درنا برودوي ديال جي ديال ان دومي ملتيبل لا ليميت 0 بلس ديال جي دو اكس غيكون نيجاتيف. هذا طونفير موال لانفيني، قلنا هذا يكون نومبر بوزيتيف. اذا تحققوا لي 3 الشروط اللي هما الاتصال والرتابه وجود طرفي المجال
سالب. يعني هما 3 الشروط باش نهضر على مبرهنات القيم الوسطية. d'après théorème de valeur intermédiaire l'abréviation TVI. كتبوا نتوما théorème de valeur intermédiaire. il existe unique يعني هنا عدد وحيد ألفا appartenant à l'intervalle 0 1 demi tel que l'image tel que G ديال ألفا إيكال à 0. يعني أن هاد ألفا راه كاين بين 0 و 1 دومي. نرجعو للطابلو دو فارياسيون. قلنا بأن ألفا إكزيست بين 0 و 1 دومي، نديرو ألفا هنا. قلنا ليماج ديال ألفا بالدالة جي تعطيني 0. رسم نتا كتب هاد العدد 0 ورسم واحد المستقيم موازي بحال إلا كتهضر على محور الأفاصيل. شوف هاد المنحنى هذا إلا كان تحت هاد المستقيم اللي لوناه بالأخضر اللي كنمثلو على شكل لي زابسيس محور الأفاصيل، يعني كما كتعرفوا إلا ترسمات الدالة تحت محور الأفاصيل راه تما الإشارة سالبة، والترسمات فوق محور الأفاصيل راه تما الإشارة موجبة. إذا هنا ألفا قسمات ليا لانترفال 0 بلس لانفيني لجوج مجالات من 0 لألفا كما كتلاحظوا هو الترسم تحت محور الأفاصيل، يعني الإشارة هنا سالبة، ومن ألفا البلس لانفيني الإشارة غتكون موجبة لحق السي دي اف ترسم فوق هاد المستقيم اللي لونت بالخضر، يعني فوق محور الأفاصيل اللي اعتبرته أنا كمحور الأفاصيل. كاتخيام كيستيون سين جي دو إكس. هذا هو السؤال اللي كيهمني في البارتي الأولى، يعني ندرس الإشارة ديال جي دي إكس اللي قلت لكم راه غادي تعاوني باش نجبد تغيرات اف دي إكس. غنربط اف بريم السين ديال اف بريم بالسين ديال جي دي إكس. إذن باش ندرس الإشارة ديال جي دي إكس قلنا المجال تقسم بألفا من 0 بلس لانفيني قسمت بألفا. هنا أنا غادي نخدم على المجالات. نبدا بالمجال الأول سيغ لانترفال 0 ألفا. إلا خديت أي عدد إكس في المجال 0 ألفا كتمثل ألفا القيمة القصوى، يعني كلكو سوا إكس أبارتيان 0 ألفا إكس غيكون أصغر قطعة من ألفا. بديتي دير مجال مغلق صحيح أو إيكال. لا فونكسيون قلنا كخواسونت. علاش؟ لحقاش ضروري نذكر الشرط إلا دخلت بالجي على ألفا و إكس يا إما غادي نحافظ على الترتيب يا إما نغير الترتيب. عندي جي إي كخواسونت سيغ 0 ألفا. إلا كانت الدالة كخواسونت إلا دخلت الدالة هنا ميمكنش ليا نغير الرتابة. إذا جي دو إكس أصغر من جي دو ألفا. حسب السؤال السابق قلنا جي دو ألفا إيكال زيرو. دونك كيلكو سوا دابا إكس أبارتيان لانترفال فاش خدام زيرو ألفا عندي جي دو إكس صغر انفيريور أ زيرو. يعني كونكليزيون الأولى هي هادي سيغ لانترفال زيرو ألفا جي دو إكس كيما قلنا نيجاتيف، لحقاش الترسمات انطلاقا من جدول استنتاج من جدول الإشارة استنتجنا حنا أنها ترسمات تحت محور الأفاصيل. ها هي حنا بينا. إذا كونكليزيون الأولى نأطرها سيغ لانترفال. قلنا لانترفال تقسم بألفا بقى ليا ألفا بلس لانفيني إكس. هنا نقارنو ديما من داك العدد ليماج ديالو كتعطيني صفر. حنا استنتجنا من السؤال السابق بأن ليماج ديال ألفا هي اللي كتعطيني صفر. نقارنو إكس مع ألفا. on quel que soit x sur l'intervalle alpha plus l'infini x d'abord supérieur à alpha. وقلنا la fonction est toujours croissante g est croissante
sur l'intervalle alpha plus l'infini. إذا إلا غندخل ليماج على هنا كما درنا في الأول مادام هي كروسونت، إذا ميمكنش ليا نغير الترتيب. إذا جي دو إكس سيبيريور جي دو ألفا. قلنا بأن جي دو ألفا لا زيرو. إذا كومين كونكلوزيون في هاد الانترفال دابا فاش خدام quel que soit x appartient à l'intervalle alpha plus l'infini، عندي g de x supérieur à 0. عندي في هذا المجال alpha plus l'infini la fonction g de x positif و sur 0 alpha négatif. يعني g de x عندها إشارتين حسب المجال، من 0 الألفا نيجاتيف ومن ألفا بليس انفيني بوزيتيف. قلنا بأن الدور ديال هاد السؤال هذا غيتجلى لينا في دراسة التغيرات لي فارياسيون ديال اف دو اكس. بور لا بارتي بي هنا غندرسو الدالة اف دو اكس لي معرفة بليكسبرسيون اكس ln دو اكس sur x plus 1 si x est différent de 0. Si x est égal à 0 كتعطيني القيمة صفر. Première question, calculer, étudier la continuité de f en x égale à 0. نذكروا بلا continuité. On dit que f est continu en x égal à a. يعني هاد البروبريتي كتقول بأنه إلا كانت لا ليميت à droite de a de f de x égale la limite à gauche de a de f de x égale la l'image f de a. يعني كنقول بأن f est continu. ميم هادشي اللي غنطبقوه في هاد الكيسيون هادي، ولكن نردو البال بأن الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون f هو x appartient à 0 plus l'infini. هنا لا فونكسيون غنشوفو واش كونتيني باغ برولونجمون، يعني متصلة بالتمديد في صفر. يعني واش ممكن إلا كانت لا ليميت، هنا راه كنهضر على أدغوات دو صفر، يعني بادية من الصفر لبليس لانفيني، يعني غندرس لا ليميت في 0 بليس. إلا كانت كتساوي ليا ليماج لي هي اف دو صفر هنا كتساوي صفر، دونك راه لا فونكسيون اي كونتيني ادغوات. نبداو قلنا لا ليميت x tend vers 0 plus، قلنا نشوفو لا ليميت ادغوات دو 0 de f de x égale la limite x tend vers 0 plus x ln de x sur x plus 1. إلا عوضتي بزيرو في المقام غيعطيني 1. يعني نديرو إلا عوضت بصفر، يعني كون بغيو هنا غندير المقام إلا عوضت بصفر يعطيني 1، ولا ليميت ديال إلا x ln دو x في 0 بليس هي نهايتي ديال هي 0، و 0 sur 1 هي إيكال 0. دونك كما كتلاحظوا بأن عطاني الناس الريزولتا ديال ليماج دو 0. دونك لا ليميت دو اف دي اكس ادغوات دو 0 على اليمين ديال صفر كتساوي ليا ليماج دو 0 إيكال 0. قلنا ميمكنش ندرسو على اليسار صفر لحقاش الدالة غير معرفة على اليسار. إذا هنا اف اي continue en x0
égale à 0. غير هنا ديرو كار جيستيفيو la réponse la limite 0 plus ديال x ln du x égale à 0 يعني باش justifie la réponse. Question suivante, deuxième question, on va étudier la dérivabilité en x égale à 0 à droite de 0 كما قلنا بأن يعني هنا à droite ما يمكنش ندرس la limite à gauche de 0 يعني الدومين ديفينيسيون هو 0 plus l'infini يعني toujours كندرس من 0 plus l'infini 0 à droite. La dérivabilité à droite de 0 x tend vers 0 plus f de x moins f de 0 sur x moins 0 égale نعوض l'expression f de x tend vers 0 plus f de x هي x ln de x sur x plus 1 عندي l'image ديال 0 حسب la fonction l'image de 0 هي 0 إذا نعوض f de 0 égale à 0 moins 0 sur x moins 0 هي x donc النتيجة هي la limite x ln de x نهبط هاد المقام produit de x facteur x plus 1 la limite toujours x tend vers 0 plus إذن la limite هنا نسامبليفي ب x هي la limite l'expression x tend vers 0 plus ln de x sur x plus 1 عوضتي المقام دونك هنا إلا عوضنا المقام 0 plus 1 سي 1 la limite في 0 plus de ln de x هي moins l'infini دونك هنا moins l'infini sur 1 النتيجة هي moins l'infini. قلنا أنه إلا تعطت l'infini في la dérivabilité كنقولو بأن f est non dérivable يعني ما عطاتنيش نومبر كون عطاتني عدد كنقول dérivable. أضغط إلا تعطتني النتيجة مثلا هنا 0 موان واخا ما يمكنش نحسبها هنا إلا عطاوني نفس النتيجة نفس العدد كنقول بأنه قابل للاشتقاق dérivable. عطاني عدد مختلفين non dérivable هنا موا 0 بلس مع موا هنا كتعطاني سمامس دومي طونجونت موجه نحو الأسفل يعني عمودي يعني هي تعطانا طونجونت في 0 نصف طونجونت موجه نحو الأسفل يعني هذاك إلا عطاتكم لانفيني راه كيكون طونجونت عمودي نصف مماس. إذن f est non dérivable en x égale à 0. Deuxième question suivante. Troisième question, calculer la limite en plus infini. لقاش دابا شفنا la limite في 0 plus قلنا بأنها continue يعني l'image de 0 هي 0 و 0 plus دابا نشوفو la limite plus l'infini. On a la limite ديال f de x quand x tend vers plus l'infini نعوض f de x بالexpression x tend vers plus l'infini ديال x ln de x tout sur x plus 1 إلا عوضنا تعطيني plus infini multiple plus infini هي plus infini sur plus l'infini يعني forme indéfinie يعني إلا حسبتي لا ليميت عطاتك فورم انديفيني ألا نفكر في لي ليميت ديال ألين في بليس لانفيني اللي هما لا ليميت إكس طونفير بليس لانفيني ديال ألين دو إكس أو بيان لا ليميت إكس طونفير
plus l'infini ln de x sur x ولا x أس n. يعني دابا خصني نعمل بإكس هنا باش نفكرو في لي ليميت ديال بليس انفيني. إلا عوضنا يعني خصني نفكر نجبد لا ليميت ln دو x، نعمل ب x في البسط والمقام مختزل. قلنا أنا ليميت x tend vers plus l'infini ديال x ln دو x sur x plus 1. إلا عملنا ب x في البسط أصلا جداء معمل x ln دي x نعملو ب x في المقام. قلنا عملتي بأي عدد بقى قسم عليه x sur x اللي عملت بها هي 1 plus 1 sur x. إلا اختزلت ب x يبقى لي ليكسبريسيون هي لا ليميت x tend vers plus l'infini ln de x sur 1 plus 1 sur x. كما كتلاحظوا انا دابا خدمت غير بلا ليميت ln de x plus infini، دوك النهاية ديال بليس لانفيني ديال ln. واحد على بليس انفيني دابا نعوض، واحد على بليس انفيني هادي تعطيني زيرو، ان بليس زيرو اذا المقام في ان، ندير هنا كومبويون. لا ليميت ديال ln دي x بليس انفيني هي بليس لانفيني، اذا النتيجة ان لا ليميت f دي x quand x tend vers plus انفيني هي بليس انفيني. اذا لا ليميت في لانفيني عطاتني لانفيني. هنا ما كاينش تأويل هندسي، يعني المرحلة اللي كتجي من بعد هو انك خصك تكالكولي f دي x sur x la limite plus infini toujours. Donc les branches infinies en plus infini حقاش كندرس لا ليميت في بليس انفيني هي اللي ما تلاقيتش ليها التأويل الهندسي. دونك لا ليميت قلنا الدور ديالها خصني نوصل للتأويل الهندسي عاد نوقف. قلنا d'après question précédente la limite x tend vers plus infini f de x كانت النتيجة كما كتلاحظوا هي بلس لانفيني. قلنا المرحلة سويفونت هي كالكيلون ليميت x tend vers plus l'infini ديال f دي x على x. هنا كاين دي كا يقدر نومبر زيرو بلس لانفيني. حنا دابا نشوفو النتيجة. لا ليميت x tend vers plus infini ديال f دي x sur x égale la limite x tend vers plus l'infini x ln de x sur x plus 1 tout sur x. نهبط هاد المقام ديال البرودوي مع x هي لا ليميت x plus infini x ln de x tout sur x facteur x plus 1. أنا نختزل ب x هي لا ليميت plus infini ln de x sur x plus 1. نباقي المشكل الفورم انديفيني. كما كتلاحظوا دابا انا خدام بلا ليميت ln de x plus infini، يعني قلنا خدام بهاد لا ليميت ln de x هي بلس لانفيني في بلس انفيني. قلنا هادي ما خداماش لينا في هاد المرحلة هادي. قلت لكم ليميت ديال ln de x في بلس انفيني هما اللي غنستعمل. هادي ما خداماش لينا. ندوز للسويفونت اللي هي ln de x sur x x tend vers plus infini ln de x sur x. يعني عندي هنا كنشوف x ما عنديش أس، يعني غنعمل غير ب x. نعمل ب x في المقام هي لا ليميت x tend vers plus infini ln de x facteur x 1 plus 1 sur x. نحاول نفرق باش نوصل لهادي، يعني ln de x sur x برودوي ديال 1 sur 1 plus 1 sur x. تساوي لا ليميت كتساوي
la limite en x tend vers plus l'infini ln de x sur x fois 1 sur 1 plus 1 sur x. هنا إلا عوضت بليس انفيني 1 سور اكس زيرو غتبقى ليا في المقام واحد، غيبقى ليا في المقام واحد، غيبقى ليا في المقام واحد. واحد على واحد هي واحد، يعني النتيجة ديال هاد الفونكسيون بوحدها لا ليميت ديالها هي واحد. و ln دي اكس سور اكس نهاية اعتيادية هي النتيجة صفر. إذا صفر في واحد هي صفر تساوي صفر. كنجيستيفي كار لا ليميت نهاية الاعتيادية اللي عندكم ln دي اكس بلس انفيني ln دي اكس على اكس هي زيرو. إذا لا ليميت اف دي اكس لا ليميت اف دي اكس على اكس quand x tend vers plus l'infini النتيجة هي زيرو. إذا هنا كاين interprétation graphique. C de f admis branche parabolique suivant l'axe des abscisses. En plus l'infini يعني فرع شجامي اتجاهه محور الأفاصيل. التأويل الهندسي وصلنا ليه في لا ليميت في بليس انفيني. إذا النهايات سالينا معاهم. ندوزو الكيستيون سويفون ديريفي. دونك هنا غادي يبان لينا الدور ديال لا بارتي ا كيستيون 4، يعني إشارة ديال جي دي اكس هي اللي غتعاوننا نستنتجو إشارة ولا لي فارياسيون ديال لا فونكسيون. on a f de x prime، يعني لا ديريفي ديال x هي لا ديريفي ديال ليكسبرسيون x ln de x sur x plus 1 دي فونكسيون f على g. إذا لا ديريفي ديال x ln de x prime multiplié x plus 1 moins la dérivée de x plus 1 prime x ln de x tout sur x plus 1 au carré. إذا نخدم على لا ديريفي ديال x ln de x هي جداء دالتين f fois g، يعني x prime ln de x plus entre parenthèses x la dérivée ديال ln de x facteur x plus 1 moins la dérivée ديال x plus 1 هي 1 fois x ln de x غتبقى لنا x ln de x tout sur x plus 1 au carré égale la dérivée ديال x هي 1 غيبقى لنا ln de x plus ln de x prime هي 1 sur x و 1 sur x multiple x هي 1 facteur x plus 1 moins x ln de x sur x plus 1 tout au carré égale نشر x ln de x plus ln de x plus x plus 1 moins x ln de x tout sur x plus 1 au carré. هنا ممكن نسامبليفي نختزل x ln de x
بقينا في البسط x plus 1 نحاول نرتب plus ln de x 2 sur x plus 1 au carré. إذن l'expression اللي عندي في البسط هو l'expression de la fonction اللي شفناها في البارتي A فين قلنا لكم بأن الدور ديال جي دو إكس غيبان. إذن f prime دو إكس هي g de x sur x plus 1. نهضروا هنا غير على الإشارة لحقاش السؤال دابا حدونا f prime دي x en fonction ديال g de x. أنا جبت f prime بدلالة g de x. هنا نهضروا على الإشارة ديال f prime نناقشوها. إلا لاحظتوا معايا المقام sur l'intervalle 0 plus l'infini يعني عدد أس 2 أصلا توجور بوزيتيف. دونك الإشارة ديال اف بريم متعلقة بالإشارة ديال جي دو إكس. كيستيون سويفونت هو الطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف دو إكس. إذا كما قلنا المقام كيلكو سوا إكس سور لانترفال 0 بليس لانفيني هو دومين ديفينيسيون 0 كينتمي مبقاش كونتيني با prolongement ندي x plus 1 au carré est positif. إذا لا فونكسيون f بريم غادي نربطها بالإشارة ديال جي دي إكس. إذا السين دو f بريم et le signe de g de x. يعني أنني ربطت الإشارة ديال f بريم بإشارة g de x d'après partie A. Partie A. Question 4. عندي partie A question 4. Quel que soit x appartient à 0 إلى عقلتو ألفا عندي جي دو إكس إي نيجاتيف. يعني في المجال 0 ألفا جي دو إكس إي نيجاتيف. دونك كيفاش غتكون اف بريم؟ alors on a quel que soit x appartient à 0 alpha f prime aussi غتكون نيجاتيف. يعني إذا كانت f prime نيجاتيف لا فونكسيون غتكون décroissante sur l'intervalle f est décroissante. قاش قلنا لا فونكسيون la dérivée f prime est négative et décroissante sur قلنا l'intervalle 0 alpha. نمشيو نشوفو l'intervalle الثاني. on a في l'intervalle alpha plus l'infini g de x قلنا راه positif. Donc g de x positif, alors quel que soit x appartient, alors quel que soit x appartient à 0 alpha plus l'infini. إلا كانت g de x négatif يعني f prime positif pardon f prime غتكون positif. إلا كانت f prime positif f غتكون دابا croissante fine sur alpha plus l'infini. كما كتلاحظوا بأن لي فارياسيون ديال f تحكمت فيهم الدالة الأولى اللي بارتي A هي جي دي إكس. يعني انطلاقا من إشارة جي دي إكس جبنا إشارة f بريم وعطاتني لي فارياسيون دو f دي طابلو دو فارياسيون. عندي الفاريابل هو x، عندي لا فونكسيون f بريم f دي x، انترفال 0
بليس لانفيني قلنا ممكن اف بريم واش ممكن نحسب ليماج دو زيرو n'appartient pas à domaine de définition impossible حقاش جي دي اكس انديفيني في زيرو. لانترفال زيرو بليس انفيني قسمناه بالفا، يعني ليماج دو الفا اف دو الفا هي جي دو الفا sur الفا بليس ان تو كاري، وقلنا جي دو الفا ايكالا زيرو، اذا غتساوي زيرو. اذا افون الفا قلنا نيجاتيف اف بريم هنا بوزيتيف، لا فونكسيون ديكرواسونت كرواسونت. هنا ليماج اف دو الفا هنا قلنا بان لا فونكسيون كونتينيو زيرو يعني زيرو. هنا لا ليميت في بليس انفيني هي بليس انفيني. اذن هذا هو الطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف دو اكس. La question suivante montrait que f de alpha égale 1 moins alpha. نمشيو نقلبو على غولاسيون ديال f de alpha. اصلا عندنا f de x، f de x هي x ln de x sur x plus 1. Si x est différent de 0. Donc, f de alpha égale alpha ln de alpha sur alpha plus 1. هاد النوع ديال لي كيسيون حاول تستعمل لا فونكسيون دو لا بارتي A. On a g de x. g de x هي x plus 1 plus ln de x. Même chose. Donc il غنعوض g de alpha اللي هي solution هي alpha plus 1 plus ln de x. ln de alpha ديجا قلنا بأن alpha solution يعني أن g de alpha égale à 0. Alors أن alpha plus 1 plus ln de alpha égale à 0. إذن ln de alpha ندير alpha l'autre côté ندير entre parenthèses ندي كلشي هي alpha plus 1. علاش بين نعوض alpha plus 1 نعوضها هنا. الوغ دابا f دو الفا اش غتساوي الى عوضت f دو الفا بموا الفا بلس 1 هي الفا فاكتور ln دو الفا قلنا غنعوضوها بهادي هي موا الفا موا فاكتور الالفا بلس 1 sur alpha plus 1. نسبق هاد موا équivalent أن f de alpha هي moins alpha facteur alpha plus 1 sur alpha plus 1. نسامبليفي alpha finalement أن f de alpha égale moins alpha avec alpha قلنا كتنتمي لزيرو ان دومي. يعني باش تعاوننا نرسمو لا فونكسيون اف دي اكس لحقاش كما كتلاحظوا في الطابلو دو فارياسيون كتمثل القيمه الدنيا يعني تناقصيه حتى الاف دو الفا ورجعت الداله التزايديه من زيرو لاف دو الفا اف دو الفا بلس لانفيني. السؤال الاخير هو رسم منحنى الداله لا كورب سي دو اف. باش نرسم لا كورب سي دو اف النصيحه اللي ننصحكم هو انكم تحطوا لي
لي ريزولطا اللي استنتجتهم من الديبار ديال الدراسة ديال لا فونكسيون. عندي لا فونكسيون اي كونتيني اون زيرو، يعني غتمر ليا من اصل المعلم او. الديبار ديال لا فونكسيون يكون من هنا. لا ليميت في بليس انفيني هي بليس انفيني، جينا حسبنا لا ليميت اف دو اكس على اكس. في بليس لانفيني كانت النتيجة هي زيرو. هنا كنا بانه كاين برونش بارابوليك. بارابوليك سويفي لاكس دي زابسيس، يعني كيتبع ليا محور افاصين. و اف دو الفا ايكال موان الفا افيك الفا هي 0,3، و ليماج ديال 0,3 هي لوبوزي ديالها هي موان. ناخدو 0,3 هنا، موان ديال 0,3 هي هادي نسميها بوان ا، يعني بوان ا نعطيها الفا او موان الفا لي كوردوني ديالها. دونك الا رجعنا طابلو دو فارياسيون، عندي لا فونكسيون اي ديكرواسونت من زيرو لالفا اف دو الفا، يعني ديكرواسونت من زيرو غادية حتى لهاد لو بوان اللي سميناه حنا ا، اللي عندها لي كوردوني الفا موان الفا اللي هي اف دو الفا. وغترجع كرواسونت، سيتادير انها تقطع ليا محور الافاصيل. باش نحدد التقاطع مع محور الافاصيل il suffit de calculer f de x égale à 0. هذه هي باش كنحدد التقاطع المنحنى مع محور الافاصيل. équivalent ان x ln de x sur x plus 1 égale à 0. المقام جامي يساوي 0، c'est-à-dire ان x égale à 0 ou ln de x égale à 0. x égale à 0 هي النقطة اللي قلنا ديبار لا فونكسيون. راه عندنا اصلا لا فونكسيون كونتينيو اون زيرو، يعني كيفالون ان اكس ايكالا زيرو. باش نتخلص من الين هي اكس ايكالا ليكسبونسيال دو زيرو اللي هي واحد، سيتاد ان لانترسيكسيون بوان دانترسيكسيون بين لي زابسيس و سي دو اف هي زيرو و ان، يعني البوان دابسيس زيرو و ان هما هادو. زيرو راه عندنا ها هي، بقات لينا البوان التانية اللي جبناه بهاد ليكواسيون اف دو اكس ايكالا زيرو هي ان، يعني ان لا كوب غتمر لينا من نقطة واحد. اذا لا فونكسيون ترجع كرواسونت و غتمر من واحد، ولكن عند واحد عندي برونش بارابوليك، يعني فرع شال جامع. اش كنعني بفرع شال جامع؟ يعني انا غادي مع محور الافاصيل ولكن غادي كنبعد عليه، يعني كيبان بحال غادي متوازين ولكن غادي كنبعد عليه شويه بشويه. هذا هو برونش بارابوليك اللي هو العكس ديال المقارب. المقارب غادي كنقرب ليه، برونش بارابوليك غادي كنبعد عليه شويه بشويه. هذا هو سي دو اف.